اليوم عندنا الدرس الثالث في السلسلة ديال حق الأسبقية وملتقى طريق. نسمح بالمرور لهذا الراجلين؟ نعم جواب واحد، لا جواب جوج. الجواب هو جوج، لا ما نسمح لهمش بالمرور. علاش ما نسمح لهمش بالمرور؟ لأن الضوء الأخضر شاعل. إلا كان الضوء الأخضر شاعل هذاك يعني أنني عندي الأسبقية، أنا اللي غادي ندوز الأول. كيخصني نقص من السرعة وندوز بشوية. في أي ملتقى طريق وفي أي علامة ديال الخطر خاصني نقص من السرعة وندوز بشوية. هذه قاعدة ديال السير، خاصني نقص من السرعة في أي ملتقى طريق، خاصني ضروري نقص من السرعة. السؤال رقم جوج، نسمح للسيارة البيضاء تدوز؟ نعم جواب واحد، لا جواب جوج. الجواب هو جوج، لا ما نسمحلهاش تدوز. علاش ما نسمحلهاش تدوز؟ لأن المسلك الخاص باللي كيدي خاوي، أنا اللي عندي الأسبقية. المسلك اللي كيجيب الخاص بها هي عامر، هي اللي عندها السيارة معرقلاها، إذا خاصها هي تسنى على ما تخوى الطريق وعاد دوز. ندوز أنا اللي عندي الطريق خاوية وعاد دوز هي اللي عندها الطريق عامرة. الأسبقية اللي عنده الطريق خاوية، اللي عنده شي حاجة معرقلاه هو اللي كيتسنى، واللي عنده الطريق خاوية المسلك ديالو خاوي كيدوز هو الأول. السؤال رقم 3 كيقول هاد السيارة وقفات، نقص من السرعة جواب واحد، ندوز جواب جوج، نوقف جواب 3، نحاز اليسار جواب 4. الجواب هو واحد وجوج، نقص من السرعة وندوز. علاش خاصني نقص من السرعة وندوز؟ لأن السيارة عندها علامة ديال قف، خاصها ضروري توقف، وأنا خاصني ندوز. خاصني ديما نبقى ننتبه بحال هاد الأسئلة، خاصني نبقى نشوف إلا كاينة شي علامة عاد نجاوب، نولف راسي نبقى نقلب على العلامات. وأي سؤال فيه نقص من السرعة خاصني ندير نعم نقص من السرعة، لأن أي ملتقى طريق خاصني نقص فيه من السرعة، ونقص من السرعة كيكون في أي سؤال، لأن هي السبب الرئيسي، السرعة هي السبب الرئيسي في الحوادث. الجواب هو واحد وجوج، نقص من السرعة وندوز. السؤال رقم 4، السيارة الكحلة واقفة، نوقف جواب واحد ولا ندوز جواب جوج؟ الجواب هو واحد، نوقف. علاش نوقف؟ لأن هاد العلامة هادي واللي من يدوز، علامة الخطر كتعلن على طريق على شكل كروازمة، ومولي من كيدوز. واخا السيارة كحلة واقفة خاصني تانا نوقف، لأنها تصيبها غير نقصت من السرعة وكتأكد بأن الطريق خاوية ولا لا. إلا كانت هي كتأكد من الطريق بأنها راه خاوية خاصني أنا ضروري نوقف ونعطيها الأسبقية هي تدوز. واجب عليا في أي ملتقى طريق خاصني نقص من السرعة ورد البال وندوز غير بشوية بل يكون شي متهور في الطريق. هاد السؤال هذا الجواب ديالو هو واحد، نوقف. السؤال رقم 5 كيقول ندوز جواب واحد، نوقف جواب جوج. الجواب هو جوج، نوقف. فاش كيكون شرطي المرور كينظم حركة السير كيتلغاو جميع الإشارات المرور، جميع العلامات وجميع الإشارات كيتلغاو. واخا الضو الخضر شاعل خاصني نوقف، لأن الشرطي كيعطيني بالظهر ديالو، إلا كان عطيني بالظهر ديالو خاصني نوقف، إلا كان كيشوف فيا مباشرة خاصني نوقف، إلا كان عطيني بالجنب ديالو خاصني ندوز. دابا هو عطيني بالظهر خاصني نوقف. الجواب هو جوج. السؤال رقم 6، باش نتابع السير القدام ندوز قبل السيارة البيضاء جواب واحد، من بعد السيارة البيضاء جواب جوج. الجواب هو واحد، ندوز قبل السيارة البيضاء. علاش ندوز قبل السيارة البيضاء؟ أغلب الأحيان كيكون هذاك اللي قبلتي كيكون عندنا نفس العلامة. أغلب الحالات كيكون عندنا نفس العلامة. بأنه عندنا نفس العلامة، أنا عندي قف ويقف، كنطبقو القاعدة ديال مول اليمين يدوز، ولا اللي قطع على الطريق الآخر هو اللي غادي يدوز. بأن أنا غادي نمشي نيشان وهي غادي تدور على يدي ديال اليمين، إذا هي اللي غادي تقطع ليا الطريق، وأنا غادي نمشي نيشان، أنا اللي خاصني نمشي. إذا الأسبقية ليا أنا، نمشي أنا الأول عاد ليها هي. الجواب هو 1. السؤال رقم 7 كيقول نسمح بالمرور لهاد السيارة. نعم جواب 1، لا جواب 2. الجواب هو 1، نسمح لها بالمرور. علاش الجواب 1 نسمح لها بالمرور؟ لأن القاعدة كتقول أي سيارة تابعة للأمن الوطني أو الدرك الملكي أو الوقاية المدنية ضروري خاصني نعطيها الأسبقية في ملتقيات الطرق، ضروري خاصني نعطيها الأسبقية. ولا نتقابل معاها في شي طريق تكون الطريق ضيقة، خاصني ضروري نعطيها الأسبقية. ولا يكون عندها شي معرقل ضروري خاصني نعطيها الأسبقية هي الأولى. إلا كانت مخدمة المنبه الصوتي والإشارات الضوئية خاصني نعطيها الأسبقية، وإلا كانت مخدماش الإشارات الضوئية والمنبه الصوتي ما نعطيهاش الأسبقية، نحسبها بحالها بحال السيارات العادية، خصوصا الأمن الوطني لأن ما كتكونش مهمة. وإلا كانت مخدمة الضوء ولا المنبه الصوتي كتكون في مهمة، خاصني نعطيها الأسبقية. السؤال رقم 8 كيقول عند ملتقى طريق ننبه بالمنبه الصوتي وندوز. الجواب 1، نقص من السرعة ونوقف. الجواب 2. العلامة اللي قبالتي علامة ديال القيف، هاديك وقوف إجباري، الواجب عليا نوقف، نقص من السرعة ونوقف، نوقف ونعطي الأسبقية لليمين واليسار، ومني كتخوض الطريق عاد كندوز. الجواب هو 2، نقص من السرعة ونوقف. السؤال رقم 9 كيقول الضوء معطل ما خدامش، ندوز. الجواب 1، نوقف. الجواب 2. الجواب هو 2. علاش الجواب 2 نوقف؟ لأنه عندي البلاكة ديال القيف، إلا كانت عندي البلاكة ديال القيف خاصني ضروري نوقف ونعطي الأسبقية لمول اليمين واليسار. القاعدة كتقول لك كانوا الأضواء ما خدامينش كندي على البلايك، وإلا ما كانوش البلايك كندي القاعدة ديال مول اليمين يدوز. إلا كانوا الأضواء ما خدامينش كنتبع البلايك، إلا ما كانوش البلايك كنتبع القاعدة ديال مول اليمين يدوز. دابا عندي البلاكة ديال القيف غنوقف. الجواب هو 2. السؤال رقم 10 كيقول من الواجب عليا نوقف عند ممر الراجلين. جواب 1، عند الخط المتصل. جواب 2. الجواب هو 2، نوقف عند الخط المتصل. علاش الجواب 2 خصني نوقف عند الخط المتصل؟ لأن الخط المتصل كيتعتبر حتى هو بحال القيف، خاصني نوقف عند الخط المتصل. وممر الراجلين خاص الراجلين باش بغاو يقطعو خاص يكون الممر خاوي، هذيك هي البلاصة اللي كيقطعو منها الراجلين، خاص داك الممر يكون خاوي. الجواب هو 2. السؤال 11 كيقول ندوز. جواب 1، نوقف وننتظر الإشارة الشرطي المرور. جواب 2. الجواب هو 2، نوقف ونتسنى الإشارة، يعطيني الإشارة باش ندوز. هاد الأسئلة ديال البوليسي ساهلين، لا كان عاطيني بالأمام نوقف، كان عاطيني بالخلف نوقف، كان عاطيني بالجنب ندوز. هاد الأسئلة ديال البوليسي ساهلين. الجواب هو 2. السؤال رقم 12 كيقول نساعد باش نسمح اللي جايين من اليسار يدوزو. نعم جواب 1، لا جواب 2. الجواب هو 2، ما نسمحش اللي جايين من اليسار، ما نخليهمش يدوزو، ما نعطيش الأسبقية لصحاب اليسار، لأن ملتقى الطريق بدون علامات الأسبقية لمول اليمين. هذه هي القاعدة ديال ملتقى طريق بدون علامات. الأسبقية لمول اليمين. ملتقى طريق بدون علامات، الأسبقية لمول اليمين. الجواب هو 2. السؤال رقم 13 كيقول باش ندور على اليمين نرد البال وندوز. الجواب 1، نوقف. الجواب 2. الجواب هو 2، نوقف. علاش الجواب 2 نوقف؟ لأنه الضوء الأحمر شعل، خاصني ضروري نوقف حتى يشعل الضوء الأخضر. وقتاش كندور على يدي اليمين واخا كيكون شعل الضوء الأحمر؟ فاش كيكون واحد السهم، ملي كيكون داك السهم خضر كيقول لك يمكن لك دوز على يدك ديال اليمين. ملي كيكون واحد السهم كيقول لك يمكن لك دوز على يدك ديال اليمين، ديك الساعات كندوز. اما دابا ما كاينش السهم ما كندوزش، كنوقف وكنتسنى حتى يشعل الضوء الأخضر عاد كندوز. الجواب هو 2، نوقف. السؤال رقم 14 كيقول عند ملتقى الطريق من الواجب عليا نوقف. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. نسمح بالمرور اللي جايين على اليسار. الجواب 3. نسمح بالمرور اللي جايين على اليمين. الجواب 4. الجواب هو 1 و3 و4. الوقوف إجباري عند ملتقى الطريق، فاش كتكون العلامة ديال القيف خاصني نوقف وقوف إجباري، وكنعطي الأسبقية لليمين واليسار حتى كتخوى الطريق عاد كندوز أنا. هاد العلامة هادي ديال القيف خاصني ضروري نوقف، وحتى كتخوى ملتقى الطريق من اليمين ومن اليسار عاد كندوز. الجواب هو 1 و3 و4. السؤال رقم 15 كيقول تبدل الضوء الأحمر باش ندور على اليسار، ندوز رقم 1، نوقف رقم 2. الجواب هو 1، ندوز. علاش الجواب 1 خاصني ندوز؟ لأنه كاين السهم، السهم تما كيعني بأنني يمكن لي ندور على يدي ديال اليمين، واخا يشعل الضوء الأحمر يمكن لي ندور على يدي ديال اليمين. إلا كان داك السهم شاعل تما بالخضر كيعني يمكن لي ندور على يدي ديال اليمين واخا شعل الضوء الأحمر. الضوء الأحمر كيمنع غير الناس اللي غادي يمشيو طول، ولكن الناس اللي غادي يدوروا على يديهم ديال اليمين كيتبعوا السهم الأخضر كيمكن لهم يدوزو. الجواب هو 1. إلا وصلتي حتى لهنا ومازال ما اشتركتيش، اشترك باش يبقى يوصلك الجديد، ومازال لين حق الأسبقية ومتقايس الطرق. نساليو إن شاء الله هاد السلسلة هادي وندوزو للسلسلات الأخرين، وكل سلسلة غادي نعطيوها حقها. كل درس كيكونوا فيه مجموعة من القواعد، وإلا فهمتي غير قاعدة ولا جوج مزيان، لأن غير قاعدة كتخدم بزاف ديال الأسئلة، واخا يعياو يتبدلوا في التصاور كتكون عندك القاعدة كيجيوك الأسئلة ساهلين.